حسيتها مني وفيي، بنت بيوت ووفية. الله. في حدا مستفيد اليوم انه يعتم على انور الامير؟ لكن مش رح خاف، رح احكي الصراحة يعني. مع المكشوف نحن. اللي بيدفع اكثر ببين اكثر. بحس حالي متغرب ببلدي. قد ايه بحس بنفسك اليوم انه انت عم تاخذ حقك مش من بلدك؟ امرار دانيا بقعد بيني وبين حالي والله ببكي. كيفه مش عم شوفه ولا عم بعرف كيف هي ظروفه. هيدي اللي انطرحت قبل على فارس كرم، قال له يا زلمة انت مجنون، انا بدي غني كيفه، شو كيفه هي مش عم شوفه. اشتقت له لحبيبي، اشتقت له. قد ماني مبهور انه انا فايت على بيت سلطان الطرب، رحت قعدت على عود انكسر، ما لقيت لي غير ابو وديع بيصرخ لا الاشقر. دانيا حسيني تستضيف الفنان انور الامير. يا سيف العلقة عطا طايل. بحكي على المكشوف الأربعاء بعد الأخبار على ال OTV.